السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم واخباركم ايه؟ يا رب جميعا بخير. ان شاء الله في الفيديو ده هنتعلم ازاي ننظف انف الطفل الرضيع حتى والاطفال الكبار عشان نطرد البلغم، وازاي نعالج الكحة والسعال والبلغم عند الاطفال وعند الرضع عشان طفلك يعرف يتنفس كويس وينام كويس ويرضع كويس. فتابعوا معايا الفيديو للاخر، وهنتكلم في الموضوع ده في كذا نقطة وكذا حاجة هنعملها إن شاء الله عشان نطرد البلغم نهائيا من صدر الأطفال والرضع. رقم 1، قطرات الأنف. مهم جدا جدا حضرتك تستعملي قطرات أنف لطفلك الرضيع، سواء بقى حاجة زي الأتروفين أو حاجة زي اللايز أو حتى بخاخ ماء البحر. طب هنستعملها إزاي؟ هيبقى نقطة في كل أنف 3 مرات قبل الرضاعة، أو بخة في كل أنف 3 مرات قبل الرضاعة عشان تسلكي أنف طفلك الرضيع كويس قبل ما يرضع، عشان يعرف يرضع من حضرتك كويس. فرقم 1 هنستعمل قطرات الأنف أو بخاخ ماء البحر قبل الرضاعة. رقم 2، لازم كل أم تتعلم إزاي تستعمل شفاط الأنف، وأنا صورت لكم كذا فيديو إزاي نستعمل شفاط الأنف. شفاط الأنف ده حاجة سيليكون حضرتك هتحط نقطة في أنف الطفل الرضيع 3 مرات قبل الرضاعة، أو بخة من بخاخ ماء البحر أيا كان نوع بخاخ ماء البحر ده، بخة في كل أنف 3 مرات قبل الرضاعة. وحضرتك هتجيبي شفاط الأنف وتقومي ماسكاه ودايسة عليه وتحطيه قدام فوهة الأنف عند الطفل الرضيع، وبعدين كده تسيبيه. أي إفرازات تطلع من أنف الطفل الرضيع حضرتك هتفضيها بره. وكذلك الناحية التانية، هتحطي بخة في كل أنف أو نقطة في كل أنف 3 مرات قبل الرضاعة، تمسكي شفاط الأنف وتدوسي عليه وتحطيه قدام فوهة الأنف وتقومي سايبة الضغطة دي. أي إفرازات تطلع حضرتك هتفضيها بره. ومع كل مرة استعمال لشفاط الأنف حضرتك هتعقمي شفاط الأنف ده بمية دافية. رقم 3، غسيل الأنف. مهم جدا وضروري كل أم تتعلم غسيل الأنف. غسيل الأنف بيتعمل بكذا حاجة، إما بالمحلول الملحي أو إما ببخاخ ماء البحر أو إما بشفاط الأنف. هنتكلم عن كل واحد، واللي عايز يشوف الفيديوهات دي عملي، الفيديوهات دي عملي على قناة دكتور أطفال محمد رجب باليوتيوب. طب هنستعمل غسيل الأنف بمحلول الملحي. لو حضرتك هتشوف الفيديو تعمليه زي الفيديو، مش عارفة تعمليه حضرتك هتروح لدكتور الأطفال اللي حضرتك متابعة معاه يعلمك ازاي تعملي غسيل أنف بالمحلول الملحي. هيتعمل ازاي؟ هتجيبي سرنجة 10 سم وتبدأي تمليها محلول ملح وتنيمي طفلك على جنبه، وتبدأي تدخلي محلول الملح من الناحية اللي فوق هتخرج من الناحية التانية، وكذلك تنيميه على الجنب التاني وبسرنجة 10 سم محلول ملح هتبدأي تدخلي محلول ملح من أنف الطفل اللي فوق هتخرج من الناحية التانية. ممكن بمنديل تنضفي الحلق بتاع الطفل من جوه لو في أي مخاط أو بلغم. فمهم جدا نتعلم غسيل الأنف بالمحلول الملحي. تاني حاجة، غسيل الأنف ببخاخ ماء البحر. احنا متعودين ننظف أنف الطفل الرضيع ببخاخ ماء البحر، بخة يمين وبخة شمال. أما الغسيل هتمسكي بخاخ ماء البحر وتدوسي ضغطة متواصلة لمدة 10 ثواني من الناحية اللي فوق، هتاخد أي إفرازات من الناحية التحت. كذلك من الناحية الشمال حضرتك هتجيبي بخاخ ماء البحر وتدوسي ضغطة متواصلة لمدة 10 ثواني، هياخد الإفرازات والمخاط من الناحية التانية. الطريقة الثالثة لغسيل الأنف بشفاط الأنف، اللي هو الشفاط الأنف السيليكون اللي اتكلمنا عليه من شوية. هتملي شفاط الأنف بمحلول الملح وتقومي مع عادة طفلك ممكن يكون قاعد وممكن يكون نايم، وضغطات متواصلة كده على شفاط الأنف هيبقى غسيل أنف، هياخد المخاط ويخرج من الناحية التانية. وكذلك من الناحية التانية ضغطات متواصلة بشفاط الأنف هياخد المحلول وينزله من الناحية التانية. قبل ما نكمل، اللي وصل معايا لللايف ده عايز اللايف ده يتعمل لايك وشير كتير قوي لللايف، لان احنا داخلين على موسم الشتاء والكحه والبلغم والسعال بيبهدلوا الاطفال كلها، فكلنا نعمل لايك وشير لللايف. بعد كده السوائل الدافيه. مهم جدا ندخل سوائل دافيه للاطفال وللرضع زي اليانسون، الحلبه، الكراويه، النعناع، التليو، الجوافه والحاجات دي من عمر 4 شهور ولكن بدون سكر. بعد عمر السنة بندخل السكر.
الحاجة اللي بعد كده عسل النحل. عسل النحل من الحاجات الكويسة اللي بتقوي المناعة. عسل النحل بيطرد البلغم. ممكن السوائل الدافية اللي احنا قلنا عليها ديت نحليها بعسل نحل مكان السكر لو الطفل بعمر السنة. برضو من الحاجات الكويسة جدا ان احنا نستخدم الادوية العشبية اللي هي معمولة من الاعشاب عشان نعالج الكحة والسعال، بالذات الكحة الجافة. موجود حاجات من ورق اللبلاب نقدر نستعملها في علاج الكحة. برضو من الحاجات الكويسة جدا اللي بتعالج الكحة والسعال وبتضرب البلغم حمام الماء الدافئ. الحمام الماء الدافئ والبخار ده بينظف لي البخار من انف الطفل الرضيع وبيهدي لي الكحة كويس جدا. حتى في الشتاء ما تقلقيش من حمام الماء الدافئ. انا اتكلمت كذا مره ايه الاحتياطات المهمه جدا عند استحمام الاطفال الرضع في الشتاء. تقدروا تشوفوا الفيديوهات اللي انا اتكلمت عليها في الموضوع ده. يا رب يكون الفيديو مفيد ليكم، ولو استفدتوا من الفيديو لايك وشير للفيديو عشان الناس كلها تستفيد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.